السلام عليكم متابعين ديال قناة بغيت نخدم. اليوم غنطرق لواحد الموضوع اللي اقترحوه عليا الاخوان في الجروب، اللي هو الخجل ولا كيفاش زعما تجيري داك لو كوتي تيميد فيك فاش كتكون في دي زونتروتيان. داكوغ. بون، بحال العادة اليوم غنطرق لكم ولا نعطيكم دي تكنيك اللي كيف ما تنقولوا اللي غادي يمكنكم انكم تجيريو هاد لو ديتاي، يعني في دي زونتروتيان ولا في مقابلات شغل. ولكن هادشي اللي غادي نقول ما غيمكنكمش انكم اونتر كيمي داويو براسكم. D'accord, donc si on considère ça un défaut ou là, une maladie بالنسبة لكم، دونك هادشي اللي غنقول دابا راه يعني النصائح اللي كنعطينا اون جينيرال، راه ماشي باش تغيروا نتوما الشخصية ديالكم ولا باش تغيروا داكشي بشكل جذري. بحال دابا فاش كنعطي نصائح باش انك دوز اونتروتيان في دابيل بالفرونسي على قد الحال، راني ما كنمشيش معاك باش انني نعلمك الفرنسي، مي كنعطيك كيفاش انك بداك الفرنسي اللي عندك دوز ليكزامان ولا دوز داك لونتروتيان وتنجح فيه. دونك هادي غير يمشي بارونتيز بغيت نحلها، حيت وصلوني شي اراء من عند شي ناس وشي مسائل دي اونتر كيمي دي غومارك بور نو با دير كريتيك. مي انا في لي زانترفونسيون ديالي كنحاول نعطي لبنادم دي تكنيك ولا دي تويو باش انه بدوك اللي هو سورس اللي عنده، بدوك اللي هو كيبانوا لي ديفو اللي عنده، ينجح في لي زونتروتيان. ابخي الى هذاك الشخص بغى يخدم على ذاته بطريقه جذريه ويبدل داك لو كريتير اللي هو اصلا كيبلوكي بغى يبدلو، صدير دو فاسون يعني اون فادير دو فاسون توتال ما يبقاش كاع كيعاني منه. هنايا قدروا تكون ان تريتمون كل واحد باش غيداوي، كاين اللي غيداوي بلا بسيكاناليز، كاين اللي غيداوي لك بالكوتشينغ، كاين اللي غيداوي لك بلا بي ان ار، كاين اللي غيداوي لك بالانفلونس. تما تيكون دي تكنيك. ولكن انا في لي فيديو ديالي بور لانستون باردون، لوبجيكتيف ديالي هو انني نعاون الشباب اللي بحالي. دايوغ انا راه ماشي شي واحد زعما اللي شارف ولا اللي اكسبيريمونتي ولا اللي خدام شي خدمه اللي في السما السابعه، حتى انا راني غير زعما جو مو ديبروي وعندي واحد ليكسبيريونس اللي كنديسباتيها على بنادم تو سامبلومون. يعني انا فاش كنعطيكم شي جو تريت شي سوجي، راه ماشي باش انني يعني نحيد لكم داك بون جو في لابلي ديفو بور فاسيليتي لا كومونيكاسيون، ماشي باش نحيد داك لو ديفو منكم اون فوا بور توت. ولكن اللي عنده شي حاجه كتعيقو باش يدوز لونتروتيان، انا غير كنعاونو باش انه يكاموفليها وانها ما تامباكتيش النهار ديال لونتروتيان. ابخي انا لانتيغي عندي اترافير هاد لاشين ولا هاد لي فيديو هو انه الا كنتو مثلا عندكم ان انتروتيان عندكم اون شونس سور 1000 باش انكم تنجحوا فيه، انا كنحاول بهادشي اللي كنقول لكم يوليو عندكم مثلا فوالا بوغ نو با اكزاجيري، فا اون فا دير باش ما تولي عندكم اون شونس تولي عندكم مثلا دو شونس. داكوغ. بون هادشي هذا غير اون بارونتيز حليتها باش نشرح انا اش كنحاول ندير فهاد لي فيديو. داكوغ. حيت جي ريسو كيلكو ميساج وبغيت نوضح هاد لو بوين. بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الخجل ولا لا تيميديتي، اول حاجه غادي نناقشها معكم وهو انه في لا ريشيرش ديالكم دومبلوا لي بوست اللي غتبوستوليو ليهم ولا اللي غتفيزيوهم خاصهم يكونوا دي بوست بيان سيبلي واللي اونتر كيمي تكونوا تقدروا عليهم. مثلا انا مثلا باردون عندي مشكل مثلا ما عرفتش، وعندي مشكل مثلا كنحشم اوتوماتيكمون ما غادي نمشيش نلوح راسي في ان بوست ديال كوميرسيال تيران، حيت كوميرسيال تيران تيخصك ان كونتاكت ديريكت مع لي كليون، خاصك شويه الجبهه، خاصك تكونفانكي لي كليون باش ياخذوا من عندك ان برودوي اللي تيكون جينيرالمون ان برودوي صعيب باش يتباع، حيت بويسكو هما جايبين كوميرسيال الا عندهم مشكل في لو شيفر دافير.
تيخص الواحد يكون شويه اوزي شويه اغريسيف كوميرسيالمون. داكور. سي سا. دونك هذا هو لو بروميير بوين، سي كو انا في لا ريشيرش دومبلوا ديالي جو فيز لي بوست qui demande pas beaucoup d'audace، يعني ما خصهمش بزاف ديال كيف ما تنقولوا بالدارجه التقصديره. داكوغ، انا ما تيخصهمش بزاف ديال الزعامه، انا ما تيخصهمش بزاف ديال الوجه يبان، ديال الفم يدوي. دونك انا مثلا جو سوي تيميد، je vais chercher un travail de bureau, je vais chercher un travail administratif, je vais chercher un travail اللي ما فيش le contact مع les gens بزاف، ainsi de suite. à titre d'exemple يمكن لك تخدم مثلا aide comptable، يمكن لك تخدم مثلا assistante administrative، يمكن لك تخدمي secrétaire، يمكن لك تخدم مثلا hôtesse d'accueil، يمكن لك تخدم مثلا لك انت راجل في ان بوست في اون اجونس مثلا شاد ان بوست دو بيرو، يمكن لكم تفيزيو مثلا لي بوست ديالاش بون الا كانت عندكم اون كومبيتونس انفورماتيك تشوفوا الباك اوفيس، تو سكي باك اوفيس. كاينين شركات دابا اللي عندهم دي سيرفيس دانفورماسيون تيركروتيو. بون في هاد لو سونس هذا نقدر ندير مثلا السوايع الاضافيه، نقدر ندير مثلا نمشي نقري بوتيتر الدراري في اون ايكول بريفي، الدراري صغار ما غاديش ما نبيع ليهم ما والو، دوكو جو بو جوست بارطاجي مون سافوار معاهم. وديك الساعات يعني ما خدمه استاذ ما خصهاش بزاف ديال الزعامه ولا ديال اون فادير لوداس. كاينين با مال دو جون اساتذه اللي تيكونوا حشوميين وريزيرفي. شنو اخر؟ Bon, les exemples, c'est pas ce qui manque, mais l'important, pour moi, c'est que, il en a remplacé maintenant Choumi, je vais viser un poste qui ne demande pas beaucoup d'audace. C'est le premier point. Ça commence par là. D'accord? Il aime chercher des postes, maintenant, qui ne tolèrent pas, donc, un certain degré de timidité. On a raté مشكل اخر، حيت كاين دي بوست اللي ماشي ما كيبغيوكش تكون تيميد، اللي تيبغيوك تكون زعيمي اكثر من القياس. مثلا شي بوست ديال ان جيرون، مثلا نعطيك اكزومبل ان بوست واحد الدري كوتشيتو ديغنيغمون جا ان بوست ديال الشركه ديال الطوبيس، وبغاو واحد السيد اللي غيقابل ليهم داك ديبو ديبو فين كيباتو ملي كيديماريو لي بيوس، وهو غيتكلف بلا بارتي في لو سيرفيس بي، هو اللي غيخلص الشافر. وانا قلت ليه زعما راه لو بوست راه صادومو، حيت الشافر سون با دي جون كاليفيي اللي عندهم دي ديبلوم ولا شي حاجه، سورتو ديال الطوبيس، هو كانت عنده اون ليسونس. قلت ليه زعما راه سي ان بوست اللي خصو شي واحد يكون شويه زعما فوالا، يكون شويه ما عرفتش كيفاش نقولها، كل شي واحد طيراتير، شي واحد حرش، شي واحد بلدي، فهمتي؟ ما يمكنلكش حتى تكون قاري اصاحبي ماناجمنت والكوميرس تمشي تبقى حيت غتبقى تخلص ولكن راه غتحضي غتهضر مع هكذا غتقابل. بون هذا غير اكزومبل. مثلا هذا بوست خاصو بزاف ديال الجبهه، خاصو شي واحد اللي تكون هكا كرشو كبيره ولابس شي جاكيطه ما كيبدلهاش وموسطاج، عرفتو داك البروفيل اللي تيكون ديال جينيرالمون تيكون بحال هكا ويكون كيدوي المهم. بون انا غير كان دابا جو كاريكاتوريز، انا كنبسط لكم الصوره باش تعرفوا باللي راه تو دابور خصكم نتوما تحطوا راسكم في ان بوست qui est en cohérence مع les compétences ديالكم، مع les capacités ديالكم، مع حيت الا انت مثلا حشومي وجيتي عندي قلتي لي ايمن واخاش تخدم معايا مثلا على جو دي نابورت كوا، تخدم معايا على ان انتروتيان عندي بوغ ان بوست دو كوميرسيال مثلا، راه بالامكان ديالي نعاونك باش انك تنجح في الانتروتيان وتقدر تنجح في الانتروتيان، ولكن فاش غتدخل لو بوست اون لوي ميم انت غتلقى مشكل باش انك زعما تكمل فيه ولا تعطي فيه. داكوغ. دونك ان سيغتان مومون il faut vraiment savoir شنو هما لي ressources اللي عندك، شنو هما الامكانيات اللي عندك، وشنو هما لي بوست اللي تقدر تمشي ليهم.
دايوغ هاد لو بوان كنهضر فيه، كنهضر عليه اون ديتاي في اون فيديو اخرى اللي سميتها كيفاش نخدم، وانا عمري ما خدمت، راه غتلقاو فيها جوج الاجزاء. شرحت لكم اون ديتاي باللي خاصك تكون عارف راسك علاش قد، شنو هما لي كومبيتونس ديالك، كسوا لي كومبيتونس اللي تعلمتيهم في القرايه ولا تعلمتيهم ابار. بحال دابا واحد الوقيته في 2006 كانت اون كومبيتونس عندي انايا شنو هي انني كنميتريزي لوتي انفورماتيك اي انترنت. ديك الوقيته ما كانوش بزاف الناس كيميتريزيو انترنت، اي دوكو انا كنت استعملت هاد القضيه وخدمت في شي خدمات. مثلا سامبل اكزومبل كنت نفورماتي لي بيسي ا 300 درهم باغ اكزومبل، ساشون كو دابا راه تو الموند بو فورماتي ان بيسي اكسيتيرا. دونك كنت باغ اكزومبل تعلمت نصايب لي سيت انترنت ا ليبوك، تعلمت ندير المونتاج فيديو، ساشون كو انا عمري ما قريت لانفورماتيك. دوكو هادشي خدمت فيه با مال دو فوا دي بروجي اكسيتيرا اللي تخلصت فيهم، واللي في واحد الوقت اللي كانت فيه الغفله زعما ما نكذبش عليكم 2005 2006 2007 2008. بون تيتخو ديكزومبل، واحد الوقيته كنبان رونالدينيو كان هو اللاعب اللي معروف اكسيتيرا. اش درت؟ تيليشارجي دي فيديو من الانترنت، غرافيتهم في سي دي، درت سي دي فيديو، غرافيت منه 50 اكزومبلير، مشيت بعتهم فرشتهم في الارض. 5 درهم لو سي دي، السي دي ديال رونالدينيو مع 5 درهم ولا 15 درهم ما عقلتش. كان ديك الساعات الصيف، دونك كنت في واحد المدينه سياحيه، كان الصيف، كانوا جاو الناس، كنت نمشي كنفرش في واحد البلاصه فيها ماشي لي توريست مي زعما كيجيو الناس بزاف. 50 سي دي درت لهم الغشاوات رونالدينيو اكسيتيرا. عندي لابريمونت في الدار، عندي كلشي. سيتي اون اكسيون كو جي فيت، دبرت بها مصيري وفيت في زعما. هذا غير اكزومبل. مثلا اون كومبيتونس انا مثلا ما قاريش لانفورماتيك، جو نسوي با انفورماتيسيان، ولكن اون كومبيتونس عندي عارفه عندي. داكوغ سينو انا جو فاسيلمون مو دير لا انا راني قاري مثلا على الفينونس ولا على هذه القضيه، ولا على مثلا لا كويزين خاصني نتسنى ان بوست في لا كويزين اكسيتيرا بان سالير بان. دراري غنقول لكم واحد القضيه خليوها في بالكم، ماشي غير بارابور الخدمه، بارابور لاي حاجه في الحياه. راه لي جون كي غالير لو بلوس في حياتهم هما لي جون اللي عندهم بزاف لي بارامتر في حياتهم. انا حكا ما نعسش من خدا الا لا كانت الا لا ما كانتش قاصحه. انا حكا ما نعسش الا لا كنت لابس دي باردور ولابس كدا. انا حكا ما ناكلش هاد الماكله الا لا كانت بارده وما تسخناش. انا ما ناكلش لي باط الا لا كانوا بايتين. يعني ما حدك كدير لي كريتير في حياتك، ما حدك كتمحن. شكون اللي كيعيش مزيان؟ هو اللي ما عندوش بزاف لي كريتير في حياته، فيما وراني النعس اللي جاب الله كناكلها، كنلبس كلشي، فيق مع 8 ولا مع 12 ماشي مشكل. مسافر في الكار ولا في التران ما عنديش اشكال. المهم نوصل. الناس اللي ما عندهمش دي بارامتر بزاف في حياتهم هما اللي كينجحوا، هما اللي عندهم لا في فاسيل. باغي بالنسبه للخدمه، الخدمه نو فو ميتي با بوكو دو بارامتر، سورتو انكم نتوما بوغ لانستون الاغلبيه الله غيقلب على خدمه، يلاه خصو يدخل. يديكم ما تبقاوش تشهاو بزاف، تبقاوش تشرطوا بزاف. بون كاين شي حوايج اللي باينين. مثلا انا عندي باش نمشي لديك الخدمه عندي 5 درهم ديال الطاكسي في النهار، فاش كنحسب لي فخي ديال الطاكسي مثلا سوغ لو موا كيشات ليا من الصالير غير 100 درهم. اوتوماتيكمون ما نقبلش هاد الخدمه، حتى انا ما نمشيش غادي نخدم على الطاكسيات نبقى نمشي الشهر كامل الي وطو في الاخر تشات لي 100 درهم. لا، هادو سون دي كالكول افير. كتشوف واش داك لو سالير يمكنك او موا تمشي بيه للخدمه وتجي وتشيط راسك شويه. هادي سي نورمال، ما نقولكش انا ما تشرطش هي انك تمشي تخدم فابور، لا، ولكني ماشي تبقى تعيف الخدامي حق هادو لا حق هادو لا حق هادو لا. نو، dans un premier temps كدير ان بتي كالكول، كتشوف واش داك الصالير مخرجك اي كتوكل على الله فيت في. نهار تولي عندك اكسبيرونس الاولى الثانيه والثالثه راه ديك الساعات كتشد لو طورو ديالك. نرجع للخجل. الوغ دابا هذا شرحت لكم بارابور البروميي بوين. دوزيام بوين شنو هو؟ انا سيدي حشومي وتحطيت في ان انتروتيان اللي عطا الله عطاه. دابا قول لينا كيفاش نديرو اسيدي نسورمونطيو هادشي. اول حاجه باش انك كتخبي انك خجول، اول حاجه سي لو سوريغ بيرمانون بوندون لونتروتيان. كتبقى مبسم مبتسم. فاش كتكون مبتسم ما كتبانش خجول، حيت اللي حشمان تيكون وجهو كريسبي وتيكون شويه خايف، كتبان فيه خايف. داكوغ. دونك اول حاجه تنكون جالس ولا جالسه ومبتسم، ما خاسر والو الا ابتسمت. داكوغ. كنهضر. ثاني حاجه كنرفع الصوت ديالي شيئا ما، ماشي نغوت عاوتاني بلا نهرط واو لا،
مي كندوي ان طون اللي ماشي هابط بزاف. تالت حاجه كنلحن الهضره ديالي، الهضره ما خصهاش تكون مونوطون. بريزونتيفو جو سوي شان فرتلان جو هابيتي، لا. كيف ما قلت لكم في ديك الفيديو اللي تنقول لكم فيها لي 6 ريبونس بور ريوسير ان انتروتيان في ان سونتر ابل، زعما دوك لي ريبونس خاص الواحد يمشي حافظ. فاش كتكون حافظ، الا كنتي حافظ الاجوبه كيمكن لك تلحن وتدوي وكتبان بحال راك كتعبر وكدير شويه كتزيد واحد لاطوش تياترال. داكوغ. دونك انا بون بزاف ما كيتفقوش معايا في هاد القضيه، ولكن كنحبد فريمون في هاد القضيه ان الواحد يكون حافظ لي ريبونس. جو دي بيان حافظ ماشي مبريباري، حافظ. داكوغ. فاش كتكون حافظ la concentration ديالك ما كتكونش على le contenu de ce que tu dis. Le contenu, tu l'as bien vérifié quand tu avais préparé tes réponses. Tu as appris les réponses par cœur et elles sont vérifiées. Et du coup, انت فاش كتبقى تعرضهم ما كتفيريفيش عندك كلشي زبله، لا انت راك مفيريفيهم صافي. كوتي اورتوغراف كوتي فرونسي كلشي كوريكت، غير كتقولهم. لا توش لا كونسونطراسيون ديالك فين كتكون باردون شويه اللحن، شويه لي زيموسيون، شويه الغوات، شويه الكحبه، شويه تعطيهم شويه الحياه دوك لي ريبونس. تحرك شويه يدك، تمثل مع الكونتكست مثلا. فهمتي؟ وي غادا راه سي لا و تو غان دي بوين. دونك اللحن تا هو كيلعب دور، لو فوليوم تا هو كيلعب دور. هادو مسائل كتحيد بهم الحشمه. كاينه واحد القضيه الدراري مي سي تري بروفون، ما بغيتش نورطكم بها ولكن غادي نقولها كاميم اللي بغى يخدم عليها. لو روغار ديالكم لور دو لونتروتيان خصو يكون في عينين اللي كيدوز الكونتروتيان. فاش تكون مثلا انت وشي واحد قدام بعضياتكم، انت كتشوف هو كيشوف. كاين واحد النوع د الناس ما تيقدرش يطول الشوفه، كيهبط عينو، هذاك هو الحشومي. داكوغ. دونك انت فاش كتكون في لونتروتيان شوف ليه في عينو. جاتك شويه فيولغير انك تبقى تشوف ليه في عينو مخرج في عينيك، شوف ادروات ولا اغوش، وشويه مره كتب في الورقه اللي حاط قدامك، وعاود شوف فيه وشوف ادروات اغوش، كتب شويه في الورقه. ما تبقاش كتشوف لتحت، ما تبقاش هو كيدوي وانت كتشوف لتحت. علاش؟ حيت فاش كتشوف لتحت اول حاجه سي تان سين كوم كوا راك كتقلب على الجواب. حيت فاش كتكون مثلا الا سولتك السؤال وبغيتي تقلب على الجواب، يعني اوتوماتيكمون غادي يشوفوا لتحت. هادشي سي نورمال. داكوغ. ما خصكش تبان كتفكر كتقلب على الجواب محن. ثاني حاجه ما خصكش تبان حشمان تو سامبلومون. داكوغ. بون هادو سو سون دي تكنيك عطيتهم لكم باش تخدموا بهم باش تخبيو الخجل ديالكم. داكوغ. وغنعاود نفكركم الدراري، انا لي تكنيك اللي كنعطيكم في لي فيديو ديالي وهادشي باش ما نعاودش نشرح لكم مره اخرى وما يعاودش يجيونا دي كريتيك بارابور ا سا. انا جو ترافاي افيك فو لا تكنيسيتي بالدارجه الحرفه. انا كنعطيك الحرفه ديال لي زونتروتيان، كيفاش انك تحط اليوم في اونتروتيان وانت ما عارفش لا سميت الشركه لاش كدير، لا ما عرفتش حتى اصلا شكون بوستولا ليك. نقولك دابا دوز اونتروتيان بهاد لي تكنيك اللي كنعطيك غتنجح في داك لونتروتيان. حتى انا لاحظتوا لي تكنيك اللي كنعطيكم راه يمكن لكم تخدموا بهم كيلكو سوا لو بوست، كيلكو سوا لومبلور ديال سميتو. با كونطخ انا كيف ما قلت لكم جو ترافاي ولا جو مادريس او جون ديبيوتون نوفيس اللي ما عندهمش اكسبيريونس، اللي كيقلبوا على هذوك الخدامين اللي غير باش يبداو. حتى نهار ان شاء الله نتعمقوا في هاد لي سوجي وغادي نساليهم كاملين، والاغلبيه فيكم اللي عندي في الجروب غادي يكونوا خدموا ولقاو كومون ديراج لي بوست ديالهم. وهاد الناس دابا اللي عندي في الجروب واخا هما قلال اكسيتيرا الاغلبيه فيهم يخدم او بوين كو فاش يجيو عندي ناس اخرين للجروب هما يتكلفوا لهم بلي غير يبقاو هما يجاوبوهم هما يعاونوهم. سكون ابي لو ترونسفير دو سافوار. وهادشي اللي باغي نوصل ليه انا هو انه الناس دابا اللي بادين معايا في هاد لي فيديو الاولين ان شاء الله فاش غيجيوني ان شاء الله الناس جداد بون ديسي 2 موا 3 موا انو، نتوما خاصكم تبقاو تعاونوهم. يعني في الجروب اللي داير دابا انا في فيسبوك ولا شي حاجه خاصكم نتوما تبقاو تعاونوا الجداد اللي غادي يجيو.
يعني ما يمكنليش اشاك فوا نبقى نعاود من كل واحد من الزيرو. وان سيغتان مومون غادي خصنا الدراري ندوزو للمرحله الثانيه اللي هي فيها لي بوست دو ريسبونسابيلتي، فيها مثلا ليفولوشن انترن في لونتربريز، فيها ندوزو لكل بوست بوحدو انسي دو سويت. هادو شي حوايج غنخدمو عليهم من بعد. دابا حنا غادي دقه دقه باش نحاولوا نتطرقوا بعدا لكاع لي سوجي ديال الخدامي بور لي ديبيوتون. داكوغ. بون بالنسبه للخجل جوج الحوايج. برومييرمون ماشي الا انت كنتي عارف راسك خجول ولا عارف راسك خجوله ما تلوحش راسك لان بوست اللي ماشي ديال ما عرفتش نسميوه العربيه عندي شويه ناقصه، ما عرفتش الخجلاء ولا خجلين ولا شي حاجه. ما ان بوست اللي ما ني با في بور لي تيميد. ثاني حاجه لي تكنيك اللي قلت لكم عاودوا سمعوهم، راني قلتهم من قبيله. لو فوليوم، لو روغار، تكون حافظ لي ريبونس، انسي دو سويت. دوك المسائل خدموا عليهم مزيان. وكيف ما تنعاود نقول لكم لونتروتيان راه غير ربع ساعه، ثلث ساعه، نص ساعه. دونك il faut bien la gérer، il faut bien la préparer. باش الا كنتي انت خجول كنتي نابورت كومون، فهمتيني. tu dois en fait cacher هذيك القضيه اللي غتبيناليزيك. tu dois cacher. خاص داك السيد يشوف عليك الحوايج الزوينين اللي غادي يعجبوه باش يدخل لك لذاك البوست. et c'est là où on parle de manipulation ديال لا بيرسون اللي كدوز لكم لونتروتيان. وهذا السوجي ان شاء الله من لي سوجي اللي قلت لكم قبيله غندوزو لهم واحد الوقيته فاش غنسالو مع هاد لي سوجي ديال زعما لي نوفيس. شكرا بزاف الدراري بور لو سويفي، شكرا بور لو سوتيان. الناس اللي جاو عندي الجروب جداد مرحبا بكم، اللي عندي جداد لي زابوني مرحبا بكم. داكشي غادي كيتزاد. ميرسي بوكو، ميرسي لاي واحد زاد جديد، ميرسي لاي واحد خلى كومونتير، اي واحد صيفط ميساج. راه الدراري كنحاول ما امكن نجاوب على كلشي. اللي ما جاوبتوش يسمح ليا. الدراري اللي عندي في الجروب ولا اللي عندي في لاشين اللي شاف شي واحد كيطلب شي حاجه وقادر يعاونو يعاون. اوني لا بور سونتريدي. انا ما يمكن لياش نعرف كلشي ولا نعاون كلشي ولا ناخذ نجاوب على كاع لي كيسيون ديالكم ولا لي دوموند، ولكن اللي عارف شي حاجه يتعاون. داك الجروب ان شاء الله بغينا يكون واحد المجمع اون فادير ديال لي زونت بوزيتيف، واحد المجمع ديال كومون ديراج ديال لي جون كي بونس بوزيتيفمون، اللي باغيين يوصلوا، باغيين يخدموا، باغيين يتعاونوا. وان شاء الله دونك يقدروا يكونوا افكار اخرين اون كولابوراسيون مع ناس ديال اللي في الجروب نيت عندي باش نديروا شي حويجات. اون توكا نعاونوا بعضياتنا بلو سافوار، بلي كونتاكت، باي حاجه، باي حاجه. داكوغ. شكرا بزاف عليكم. مبروك رمضان اللي غيسمعوا الفيديو اليوم. راه غدا ان شاء الله رمضان والله يسهل الامور و تري بون كوراج. السلام عليكم متابعين ديال القناه بغيت نخدم. اليوم غنطرق لواحد الموضوع اللي